بكم أعزائي المشاهدين في حصة حلوة الأحباب مع نورة منصوري. اليوم عندنا القطايف هادو يعني بطريقة مختلفة. حنا يعني موالفين نخدموهم نعسلوهم ونديرهم بالمكسرات. أنا اليوم راح ندير لكم دي فون دو تارت بالقطايف نعسلوهم وندير لكم يعني لا غارنيتور تاعها بلا غاناش وشوكولا. يعني جربتها وخرجت لذيذة جدا جدا. نقدم لكم المقادير. عندنا هنايا بالنسبة لا غاناش وشوكولا واش عندنا 75 غرام تاع شوكولا نوار، وعندنا 75 غرام شوكولا اولي، 75 غرام شوكولا سوداء، و75 غرام شوكولا بالحليب. عندنا 35 غرام تاع زبده، عندنا 110 غرام تاع لا كريم ليكيد، وعندنا 35 غرام تاع العسيله. ونقدروا يعني في بلاصه العسيله نديروا لو سكر كريستاليزي. نحضروا لا غاناش تاعنا. واش نديروا هنايا؟ ناخد لا كريم نديرها دون اون كاسرول، عندي العسيله ديالي اللي قلت عليها 35 غرام تاع العسيله، 110 تاع لا كريم ليكيد، و35 تاع الزبده ولا مارغرين. نحطها فوق النار تسخن، ما لازمش يعني تغلى مليح مليح، وتذوب لنا هذيك لا مارغرين. هذا نخلو لا كريم تاعنا تسخن. الوقت اللي الكريمه تاعنا تسخن حنا هنا واش نديرو؟ نوجدو لي دو شوكولا، راح نديروهم دون زان بول هكذا، شوكولا سوداء وشوكولا بالحليب. عمليه يعني سهله جدا جدا. وهاد لا غاناش يعني تقدر هنا الاخت تستعملها في لاباتيسري كامل في لي غاتو، تقرني بها مام لي صابلي تاعها، والوصفه راهي سهله. هنا واش عندنا اختي؟ عندنا القطايف راهم يعني معروفين ويتباعوا في الاسواق كاينين. وعندنا هذا السمن. هنا عندنا مكسرات للتزيين، انت حره تستعمليهم ولا ما تستعمليهمش. عندنا لافاني، وبطبيعه الحال عندنا العسيله. ناخذ هذا النوع من ليمول هكذا كما هيك تشوف اختي المشاهده. تقدر تستعمل دوطخ مول، مي هادو يعني خرجوا شابين. واش ديري؟ تاخدي ان بانسو. هنايا السمن ديالك ما لازمش تذوبيه، خليه هكذا اون بوماد، ودهني ليمول ديالك هكذا اون كوش، تكون لاباس بها بهذه الطريقه هكذا. نزيدو هكذا بالاحسن كما راهي تشوف الاخت. السمن لازم يكون يعني مطلي كامل في هاد لو مول. وعلاش يكون مطلي هكذا؟ الفرن تاعنا لازم يكون سخون مليح مليح. بمجرد ما لي فون دو تارت تاعنا يدخلوا راحين يسخنوا، ما نغفلوش على الكريمه تاعنا حتى تسخن، والزبده تاعنا راح تذوب هكذا. نخلوها نعاودو نولو القطايف ديالنا يعني. وفريمون لي اوريجينال هاد لا غوسيت مليحه. نبدلو شويه ان شاء الله. الاخت المشاهده يعني الوصفه تاعي راهم يجوكم ساهلين ويكونوا يعني عند حسن ظن الاخت المشاهده. ناخذوا هكذا القطايف راهم شابين، نحلوهم هكذا، ما نخلوش هذوك العقدات باش هكذا ما تجيناش عجينه. الطريقه واش ندير؟ ناخذ شويه تاع لا فاني، ان بو دو فاني، شويه هكذا نعطوا لها يعني دوق هكذا. اي جو برون اون بتيت بول هكذا. جو vous assure يعني هاد لا غوسيت جو لي با غوتي،
درتها هكذا يعني سيتها خرجت لي. جي ادوغي خير ما نديرو المكسرات. هكذا نشدها ونحطها هنا، ما درت لهاش سمن، درت غير في لو فون. ندور كامل ونسيي يعني نشد فنجال كاس اي حاجه يكون صغير على هذاك لو مول بوغ افوار هذيك لا فورم هذاك بوغ افوار ان فون دو تارت. اي جابوي هكذا نعبز مليح، ناخذ مغرفه يعني هكذا. سي دي زاستيوس صغار عندهم يعني معنى باش بوغ افوار يعني ان فون دو تارت يجي يعني شباب، يجي كيما يحبوا خاطرنا. هكذا راكو تشوفوا. دوك ندير له شويه تاع السمن. هكذا شويه عشوائي برك هكذا. نعاود نرد هذاك وما نغفلش هنايا على الكريمه ديالي. قلت لك سي اون غاناش يعني فريمون مليحه، نقدروا نستعملوها في وصفات عديده. هاي لك راهي قريب تسخن الكريمه تاعنا. فوالا نعاود نولي لهداك لو فون دو تارت ديالي بهذه الطريقه. هنا راه لصق لي ماشي مشكل، نعاود نخدمها هكذا بهذه الطريقه. فوالا تو التور كامل. نزيدو حبه نفس الشيء نحطو هنايا ونحاول كيفاش كما قلت لك شويه هكذا ما تكتريش. هذاك لو فون اللي راح يمدلو تحميره ولو فون تاعنا راه فان دونك ما نكتروش بزاف. فوالا وشنو هنايا الاخت نبه الحواف هادو ما لازمش تخليهم رقاق بزاف والا كيطيب لك لي بور هادوك راحين يتكسروا لك. واش ندير هنا؟ ناخذ ان بلا، ناخذ هكذا. انا حنكملها فيما بعد. لازم الفور تاعنا يكون سخون 160 درجه لمده 4 ساعات 20 دقيقه من قبل. علاش راني نقول سخون؟ على جال هذاك السمن لازم غير يدخل كومون ديري يسخن مليح، يفا دوني دو لا كولور للقطايف ديالنا. حنا القطايف راح نديروهم يطيبوا. نعاودو نولو لا غاناش. هنا راهي سخنت، راهي وجدت لنا. واش راح ندير؟ ناخذ لو ليكيد هذاك ونفرغو سور لي دو شوكولا بهذه الطريقه. هنا نحركو نخلوها ترتاح في الثلاجه ساعه زوج ولا حتى لو لوندومان دو بريفيرونس نوجدوها من قبل. وحنا تحصلنا يعني كريمه شابه وبنينه يعني كيما المشاهدين تاوعنا. هاي لك راكي تشوفي هنا اختي المغرفه جاتني هنا شويه كبيره. وي هكذا الاخت كيما كتشوفي نخلط حتى نحصل يعني على كريمه هكذا بهذه الطريقه. هكذا نحركو مليح يعني تجينا اونكتيوز بريونت. فوالا
هنا اختي راكي تشوفي لو ميلونج تاعنا راه حضر، ولكن حنا ما نقدروش نخدموا به بطبيعه الحال يعني تو سويت، لازم يشد روحو باش نديروه دون اون بوش. موا جو لو لاس دو كوتي ونجبدو هذاك اللي حضرناه من قبل، نحيو القطايف ديالنا خلاص. هادو ما نحتاجوهمش، نخليو هادو اللي نحتاجوهم. نقيو هكذا. انا الان اختي المشاهده راني وجدت يعني حبات هنايا، ناخذ لا غاناش هنا كيما راكي تشوفي اختي المشاهده. لو فون دو طارت ديالنا طاب هكذا كيما كتشوفي. هكذا دوك هنايا ان فون جو في لو غارنير بطبيعه الحال. واش بعد ما طيب يعني القطايف تاعنا كي يطيبوا مباشره نديروهم في العسيله. العسيله تاعي يعني سبق وقلت لكم كيفاش نحضروها. هاكي تشوفي تكون خفيفه هكذا، تكون بارده شويه، والقطايف تاوعنا راهم كيما كتشوفوا يكونوا باردين. هنا واش ندير؟ عندي اون تي ديكوراسيون. راح نديكوريو هنا حبه قدامكم. واش نديرو؟ ناخذ لو فون ديالي كيما كتشوفي اختي المشاهده، ناخذ العسيله ديالي يعني، وانت حره في لا ديكوراسيون ديالك. انا ديكوريتها هكذا وانت ديكوريها كيما حبيتي. فوالا بهذه الطريقه هكذا شويه. عندي هنا دي بيستاش مرحيين، تقدري تغومبلاسي لي بيستاش تاوعك. فوالا بلاصه اللي مخصوصه من بعد نزيدوا لها هكذا لو تور يكون بالبيستاش. واش ندير هنايا؟ عندي بعض المكسرات كانوا فضلوا لي درت يعني حلوه من قبل، كسوسوا لوز، جوز، كاوكاو محمس ويكون هكذا كونكاسي. ندير شويه يعني شويه ما نكترش، تو بتي بو. اي جو غارني لو فون دو تارت تاعي افيك اون غاناش يعني كي سور دو لوردينير. قطايف بالشوكولا راهي حاجه مليحه. راكو تشوفوا لو شوكولا تاعنا هذا كان سبق لي وحضرته لافاي، دونك شد روحو ما نقدروش نخدموا بلا غاناش اللي حضرناها دركا. هذه الطريقه نزيدو نحضروا وحده يعني فيت في. هنايا شويه تاع بيستاش من الفوق، شويه تحبي ما ديري لهاش ما ديري لهاش. راكي تشوفي لو فون دو طارت يعني يكون هكذا محمر بيان. نعسلوه نخلوه يقطر مليح مليح ويبرد باش ستادير نديرو لو شوكولا تاعنا. روحوا بالعقل برك، وعلاه باسكو القطايف سي فراجيل يعني ماهيش حاجه اللي تشد روحها مليح مليح. اي سي تري ليجي جو فوز اسيور كو سي تري ليجي اوريجينال يعني الشوكولا مع القطايف هكذا معسلين، حاجه اورينتال مع حاجه فوالا هكذا برك. فوالا الوقت يعني راهي داهمنا، نحبوا نبطاو معاكم نحبوا مي الله غالب، عندنا يعني وقت محدد. واش ندير؟ نزيد نكمل نقرنيها بلا غاناش اللي قلنا عليها بهذه الطريقه هكذا. فوالا هكذا. انا عندي حبات كنت يعني حضرتهم وجدتهم لكم من قبل.
هكذا اختي المشاهده. هنا نزيدوا لها شويه تاع البيستاش من الفوق، ونزيدوا نكملوا نحطوا يعني الحبات دياولنا. يعني في بعض الاحيان نحب نهضر، وفي بعض الاحيان نقول يعني هاي الحلوه قدامكم، ان شاء الله تكون عجبتكم وتجربوها، ما حيش تندموا عليها، هي حاجه اوريجينال. سلام.